Bonjour mes chers amis, j'espère que vous allez très bien. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo avec une nouvelle leçon. Alors اليوم غادي نشوفوا درس جديد واللي هو الدرس ديال ليكري. الهدف منه هو ريديجي لو كانفا دان كونت. غنلخصها لكم بشكل بسيط. ريديجي لو كانفا دان كونت يعني نحددوا المحاور الرئيسية في الحكاية. هنا في لا برودكسيون اكريت المطلوب منا نحددوا اولا المحاور الرئيسية في الحكاية، ومن بعد في لي برودكسيون اكريت الماجين غادي نبداو في الكتابة ديال هاد الحكاية اللي حددنا لها المحاور الأساسية. Alors في البداية عندنا j'observe et je comprends يعني نلاحظ ونفهم. Je lis les propositions suivantes. غادي نقراو الاقتراحات التالية. Alors كيف ما كتلاحظوا في هاد الصفحة الأولى فعندنا مجموعة من الاقتراحات بخصوص كل محور غادي نحددوه في هاد الحكاية. غادي نقراو ونفهموا هاد لي بروبوزيسيون او هاد الاقتراحات اللي عندنا، ومن بعد حنا غادي نديروا المحاور الاساسيه للحكايه ديالنا. الوغ هاد لي بروبوزيسيون اللي عندكم هنا او هاد الاقتراحات هي باش تعاونكم باش تحددوا المحاور اللي غتكون في الحكايه ديالكم. اول حاجه غادي نحددوها في الحكايه ديالنا هو لو بيرسوناج برينسيبال. ومن بين الاقتراحات اللي عطاوكم هنا في لو بيرسوناج برينسيبال عندنا ان شيفاليي كنقصدوا بها فارس، ان برانس امير، اون برانسيس اميره، ان فواياجور يعني شخص كثير السفر، ان بوفر بيزون يعني فلاح بسيط، اون جون في فتاة شابة، ان ماران بحار، ان مارشان تاجر، ان بوتي غارسون طفل صغير، une petite fille طفلة صغيرة إلى آخره. ودابا غادي ندوزو للعنصر الثاني اللي غادي نحددوه في الحكاية واللي هو لو ليو المكان. الوغ من بين الأمكنة اللي عندنا هنا une maison familiale بيت عائلي، un château قصر، un village قرية، une forêt غابة، un désert صحراء، une grotte مغارة، une montagne جبل اكسترا إلى آخره. العنصر الثالث اللي غادي نحددوه هو l'événement inattendu qui va causer le départ des personnages. باختصار هو الحدث الغير متوقع واللي غادي يغير المجرى ديال الأحداث في هذه الحكاية. ألو عندنا كأمثلة لو مارياج زواج، ان اوبجي بريسيو شيء ثمين، ان انيمال ماجيك حيوان سحري، لا ساجيس الحكمة، ان تريزور الكنز، ان remède دواء أو علاج، quelque chose qu'on lui a pris شيء مأخوذ، quelqu'un qu'on a enlevé يعني شخص مختطف، ولا un secret سر إلى آخره من الاقتراحات اللي ممكن نديروها في الحكاية. ودابا ننتقل للعنصر الرابع اللي هو l'ennemi أي عدو الشخصية الرئيسية. alors في الاقتراحات عندنا un ogre يعني الغول، une ogresse الأنثى ديال الغول، un dragon تنين، un serpent ثعبان، un géant عملاق، une sorcière ساحرة، un voleur سارق، un brigand قاطع طريق، un pirate قرصان etc. إلى آخره من الاقتراحات اللي ممكن نديروها في l'ennemi. Et ensuite عندنا l'ami qui peut utiliser un objet. Alors l'ami peut être une personne ou bien un animal etc. alors l'ami هو الشخصية أو الصديق ديال الشخصية الرئيسية. هاد الصديق ديال الشخصية الرئيسية قدر يكون عبارة عن إنسان أو قدر يكون حيوان إلى آخره. alors عندنا كأمثلة un prince أمير، un chevalier فارس، un cheval حصان، un chien كلب، une fée جنية، un arbre شجرة إلى آخره etc. une baguette magique عصا سحرية، une épée سيف، une corde حبل، une échelle سلم etc. إلى آخره. ومن بعد عندنا les actions accomplies par le personnage principal يعني شنو هما الأحداث أو الأفعال اللي قام بهم أو اللي قامت بهم الشخصية الرئيسية. alors faire des tâches difficiles يعني يقوم بمهمات صعبة، neutraliser les mauvais sorts يعني القضاء على مفعول ساحرة مثلا، combattre des animaux hostiles يعني مواجهة الحيوانات المفترسة أو الشريرة، expulser des monstres تفجير الوحوش، franchir des obstacles naturels comme les falaises et les gouffres
بحال مثلا المرور على جرف، و résoudre des énigmes ou des devinettes، يعني تحل مثلا أحجية أو لغز. mener des combats ou des deuils، يعني قيادة معركة أو مبارزة إلى آخره. والعنصر ما قبل الأخير هو la solution أو la fin du compte. la solution يعني الحل، la fin du compte النهاية ديال الحكاية. alors النهاية كيكون فيها الحل ديال لو بروبليم اللي عندنا في هاد لو كونت. alors من بين الاقتراحات هنا عندكم célébrer un mariage، يعني الاحتفال بالزواج. garantir une guérison، بحال مثلا هنا في الحكاية كيكون شخص مريض أو مصاب بداء، وهنا الشخصية الرئيسية كتحضر الدواء بعد صعوبات، كتحضر الدواء لهاد الشخصية وكتشافى في الأخير ديال الحكاية. alors عندنا عاوتاني réussir une transformation. réussir une transformation بحال مثلا كتكون ساحرة سواء جيدة أو ساحرة سيئة. دونك هنا فاش ساحرة كتحول واحد الشخص لواحد الحيوان مثلا في النهاية ديال الحكاية، كيتلقى الحل لهذا لو موفي سور، وكتحول الشخصية من جديد للأصل ديالها. alors هنا réussir une transformation. من بعد عندنا amener une richesse، يعني الشخصية الرئيسية كتحول لواحد الشخصية غنية مثلا. nouer une amitié، يعني هنا مثلا كتكون عندنا واحد الصداقة. réaliser une victoire، هنا تحقيق نصر etc. إلى آخره من الاقتراحات اللي ممكن تكون في النهاية ديال الحكاية. وفي الأخير أهم حاجة في الحكاية هي لا مورال أو لا ساجيس، هي العبرة من الحكاية، يعني ما شنو كنستفدوا من هذه الحكاية. alors من بين الحوايج اللي ممكن نعبروا عليها في الحكاية لو ريسبي الاحترام، la solidarité المساعدة، لو كوراج الشجاعة، لا توليرانس الصفح أو المسامحة، l'entraide تعاون، le vivre ensemble تعايش، la confiance en soi الثقة في النفس، la vérité الحقيقة، le savoir المعرفة، l'altruisme الإيثار etc. alors دائما في الحكاية كيكون عندنا لا مورال او لا ساجيس، يعني كتكون عندنا واحد العبره او واحد الحكمه من هذيك القصه اللي كذكرناها في هذاك لو كونت. alors دابا غادي ننتقلوا للاسئله. عندنا السؤال الاول: جي ديجا لو كلكو كونت. alors قبل ما غادي تجيو لهذا الدرس غادي خصكم تكونوا قريتوا بعض الحكايات باش تاخذوا فكره على النص الحكائي. La question numéro 2 أو السؤال الثاني: Je m'appuie sur les propositions ci-dessus pour rédiger avec mes camarades un canevas qui va servir lors de ce semestre pour rédiger un compte. alors هنا قالك غادي تعتمد على هاد الاقتراحات اللي عندك هنا في الأعلى باش دير واحد لو كانفا، يعني باش تحدد المحاور الأساسية للحكاية اللي غادي تكتب. alors ممكن تاخدوا اقتراح من اقتراحات التالية اللي عندكم هنا في هذه الصفحة، أو لا ممكن تعتمدوا على هذه الاقتراحات وتاخدوا منهم فكرة وتعطيوا الاقتراحات ديالكم. ودابا ننتقلوا للصفحة الموالية j'aurais investi. alors je fais des propositions pour remplir le canevas du compte. alors أيضا هنا أعطوكم واحد لافيش اللي غادي تساعدكم باش تقترحوا او لا ديروا هذوك المحاور ديال لو كونت ديالكم. الوغ هنا نفس الشيء تقريبا اللي ذكرنا سابقا. عندنا لو بيرسوناج برينسيبال الشخصيه الرئيسيه، هنا عطاوكم بهاد الصور اللي ممكن تساعدكم بحال مثلا اون برينسيس اميره وطفل صغير ان بيتي غارسون. لو ليو دي لوستوار الوغ يقدر يكون منزل، يقدر يكون غابه الى اخره. لا كوز دو ديبار des personnages principaux qui annoncent l'événement inattendu بحال مثلا الكنز، ان ennemi ou bien une ennemie، عدو او عدوة، يقدر يكون عندنا مثلا تنين. alors des actions الاحداث ديال الحكايه، دونك كل حكايه كيكون عندها احداث خاصه بها على حسب هذاك l'événement inattendu او الحدث الغير متوقع. وهنا عندنا ان امي و بيان اون امي، صديق او صديقه. دونك هنا كيف كتشوفوا في الصور عندنا اون في جنيه او لا طائر، دونك ان وازو. une solution une fin
لاحظوا هنا عندنا لا ريكونسيلياسيون يعني التصالح مثلا، او لا المهم الحل ديال الحكايه. une morale une sagesse exprimée par le conte. يعني شنو هي العبره من الحكايه؟ الوغ هذا الشيء شفناه في الصفحه السابقه. يعني غير هنا حاولوا يعطيكم واحد الفكره انطلاقا من الصور المعبره على كل محور من المحاور المذكوره سابقا في الجدول. Question numéro 2. J'enrichis le Canva par d'autres informations que je relève dans d'autres comptes. يعني غادي من غير الاقتراحات اللي عندكم هنا لا في هذا الجدول ولا في الجدول السابق، غادي تحاولوا تعطيو اقتراحات اخرى انطلاقا من الحكايات اللي سبق لكم قريتوهم. وهنا عندنا جو روتيان. الوغ جو روتيان هنا فين غادي نملؤوا هذوك المعلومات اللي غادي تكون عندنا في الحكايه اللي غنكتبوها في الحصص القادمه في لا برودكسيون ايكريت. الوغ هذه هي لو كانفا دان كونت. هاد لو كانفا ضروري نعمروها قبل ما نبداو نكتبوا لو كونت، باش نحددوا شكون هي الشخصيه الرئيسيه، المكان ديال الحكايه، شنو هو الحدث الغير متوقع في الحكايه، الى اخره ديال المعلومات اللي كاينين في هاد لو كانفا. الو غادي نخلي لكم واحد المثال على هاد لو كانفا في الاخير ديال هاد الفيديو. في التمرين اللي خلف الورقه غادي تلاحظوا ان عندكم نفس الجدول اللي عندكم في جغرافيا هنا كاين خلف الورقه. الوغ تما فين غادي نعطيكم واحد المثال على هاد لو كانفا، ولكن نتوما قبل حاولوا ديروا واحد المثال ديالكم قبل ما تشوفوا المثال اللي غادي نحط لكم في الفيديو. من بعد جوغوتي عندنا جو ميفالي. هاد الفقره خاصه بكل تلميذ فيها كيختبر راسو. دونك جو ميفالي كتعني اختبر نفسي. الوغ هنا عندكم كيكون عندكم اسئله وانتم كتجاوبوا عليها. الوغ جو بو بارتيسيبي على ريداكسيون كوليكتيف دان كونت. يعني واش تقدر تشارك في الكتابه الجماعيه ديال واحد الحكايه؟ الوغ الا كان نعم غادي دير وي، غادي دير دائره على وي. الا كان نو غادي دير نو لا. الوغ من بعد عندك جي اونكور لي ديفيكولتي سويفونت. يعني الا كان نو مازال ما تقدرش تشارك في الكتابه. دونك شنو هما المشاكل اللي عندك؟ جي اونكور دي ديفيكولتي سويفونت. الا كان عندك مازال صعوبات في باش انك تكتب هذه الحكايه غادي تذكرهم هنا فين دايرين لك 1 2 3. الوغ هنا غادي تدوروا الصفحه، وهنا فين غادي نخلي لكم واحد المثال على لو كانفا دان كونت. الوغ هنا ليليمون دو كونت عندنا اول حاجه لو بيرسوناج برينسيبال. هنا غادي نهضروا على ان سامبل بيزان يعني فلاح بسيط. لو ليو دو ليستوار ان فيلاج لوانتان. يعني ان فيلاج لوانتان واحد القريه بعيده. l'événement inattendu le roi refuse de marier sa fille à un simple paysan. هنا الحدث الغير متوقع هو ان هاد لو بيزون او هاد الفلاح غادي يطلب يد الاميره، وهنا الملك غادي يرفض باش انه يزوج الابنه ديالو لواحد الفلاح بسيط. الو هذا هو الحدث الغير متوقع. ان ennemi ou bien une ennemie. عدو او عدوه. ان دراغون. غادي يكون واحد تنين. الو هنا الاب ديال الاميره او الملك غادي يطلب من هاد الفلاح باش انه يقضي على واحد التنين اللي كل شيء عارف بان هذاك التنين اقوى تنين وما يمكن حتى شي واحد يقضي عليه. دونك هنا الملك كيطلب واحد طلب مستحيل من هاد الفلاح. دي زاكسيون دي بيرسوناج يعني الافعال ديال الشخصيات. هنا اختارينا جوج ديال الافعال. لو بيزون كونتينيو سا روت فيغ لا غروت دي دراغون بور لو تويي. الى دوزيام اكسيون il fait des essais de tir au flèche. هادو افعال غادي تقوم بهم الشخصيه الرئيسيه، منها ان هاد الفلاح غادي يتوجه للمغاره اللي كيتواجد فيها التنين باش يواجهو باش يقضي عليه. الوغ une amie ou bien un ami صديق او صديقه للشخصيه الرئيسيه. الوغ عندنا هنا ان رونار او ثعلب. une solution ou bien une fin الحل او النهايه ديال الحكايه. لو بيزون تue لو دراغون et mérite la main de la princesse. الوغ هاد الفلاح قدر انه يقتل هاد التنين، وهنا وافق الاب ديال الاميره على هاد الزواج. une morale ou une sagesse العبره او الحكمه من هاد الحكايه هو il ne faut jamais sous-estimer les pauvres. يعني ما خصناش نقصوا من القيمه ديال الفقراء. وهكا غادي نكون وصلنا لنهايه ديال هذا الفيديو. نتمنى تكونوا استفدتوا. الى استفدتوا ما تنسوش تحطوا لي لايك. الا كان عندكم شي سؤال خليوه لي اسفل هذا الفيديو في التعليقات. الا كنتوا جداد ما تنسوش تشتركوا في القناه وما تنسوش تشاركوا الفيديو
مع الأصدقاء ديالكم. نتلاقاو في فيديو قادم إن شاء الله.